تفهميني على شنو؟ طول الوقت بتقعد تشذبيني علي. احنا علاقتنا ما كانت صدفة صح؟ لا طبعا علاقتنا ما كانت صدفة، بس انا حبيتك عبد الله. كل هذا كان مخطط له صح؟ لا ولا كذي. لا تنرفزيني، قولي لي بالضبط ايش قاعد يصير معانا. منو هذا؟ انوار منو هذا؟ هذيك المرة وتخالتش ناداك باسم ثاني بس انا ما ركزت معاه. شنو كان الاسم؟ يتروالك لا بس هي انكرت. منو؟ أنا رحاب. تعالي رحاب. بنتي من وايد ساكتة. عبد الله ايش فيك؟ صاير شيء؟ ما فيني شيء، ايش فيني؟ ما ادري ناديت لك فايز مرتين وما نزلت. كنت مكفيك شيء؟ ايه ما عليه، لان تعبان وبريح شوي. عبد الله فوز قالت انت ما شفت انوار وانت مو على بعضك. ايش دعوه ايش دعوه؟ انا شكو بانوار اصلا. اكيد يعني ما فيك شيء؟ لا لا رحاب ما فيني شيء، بس انا شوي تعبان وما لي خلق اقعد مع احد. افا تقول لي انا لحد شيء عبد الله؟ رحاب مو قصدي، انا اسف بس مزاجي متعكر شوي. ما يخالف عبد الله عشان خاطري انزل تحت، بعدين فشله يعني انوار بنت عمك بالطقال. انا اسف رحاب ما اقصد شيء، بس انا من الصبح مزاجي متعكر وما لي خلق احد. تكفين خليني بروحي. ان شاء الله على هواك. حنين بطل الباب. ممكن أدش؟ تفضل. تدري أنا من متى ناطر برا؟ من بعد المغرب. ليش حبيبي؟ توقعتك تي قبل. لا تقولين حبيبي، ممكن افهم ايش قاعد يصير؟ حياتي انتهت وانا راح لا تقولي حياتي، لا تنرفزيني.
أبي أفهم إيش قاعد يصير. عمري إنت شفيك كذي متنرفز ومعصب؟ تشفيك؟ لا تقولي لي حكي حلو، قولي لي بالضبط إيش قاعد يصير معنا. خلاص هدو شوي راح أفهمك على كل شيء. تفهميني على شنو؟ تفهميني على شنو؟ طول الوقت أنت قاعد تشذبين علي. إحنا علاقتنا ما كانت صدفة صح؟ لا طبعاً علاقتنا ما كانت صدفة، بس أنا حبيتك عبد الله. كل هذا كان مخطط له صح؟ لا ولا كذي. لا تنرفزيني، قولي لي بالضبط إيش قاعد يصير معانا. عبد الله هات نفسك وخلنا نتكلم بهدوء. شوف عبد الله، أنا من أول ما كنت أشوف صورك في الإنستغرام وأنا أدري إن أنت ولد عمي، وأدري إن أنت وايد قريب حق أبوي الله يرحمه، وإنك تشتغل معاه في نفس الشركة. أنا ما قدرت أقولك منو أنا، ولا قدرت أقولك اسمي صجي ولا شنو ظروفي، علشان لا تعرف إن أنا بنت عمك. عبد الله تذكر مرة من المرات لما كلمتك و قلت لك أنا مو مجرد معجبة فيك، أنا فعلاً أقصدها، بس أنا كنت أحبك من قبل لا أشوفك. بس أنت جذابة وأهمتيني بحبك. عبد الله أنا ما تشذبت عليك في شيء، إيش تبيني أقول لك؟ تبيني أقول لك إن أنا بنت عمك اللي ما شفتها؟ مو أنتوا أوريدي ماخذين فكرة عن أمي. بس الحب اللي ينبني على كذب يكون باطل. تدري شنو يعني باطل؟ ما ادري شلون بهالسالفه طلعت غبي، ما ادري. عبد الله ولي سلمك لا تقول هالحكي، قاعد تجرحني وقاعد تجرح نفسك، انت ابدا ما انت غبي. عبد الله انا لما سويت كذي علشان احافظ على علاقتي فيك بس. انا ما ادري ايش قاعد يصير معي.